Hello everyone, welcome to a new video. In today's video we have a vocabulary challenge. النهاردة في الفيديو ده إن شاء الله هنتكلم معاكم عن الفعل go. The verb go. الفعل go ده أحيانا ما يجي وحده، وأحيانا بيجي معاه حروف جر، وأحيانا بتيجي معاه أدوات تعريف، وأحيانا بتيجي أدوات تنكير. تعال نشوف قصته إيه، وهل هيتغير معناه؟ هيتغير معناه بس بيستخدم بعديه كلمات معينة. تعالوا نبدأ نشوف أول حاجة هنتكلم عنها الفعل go لوحده كده، يعني هنقول go بدون استخدام أي حاجة تانية. وفي برضو معانا go for برضو بنستخدمه أحيانا، وعندنا go on، وعندنا go to، وعندنا حاجة تانية عندنا go to وعندنا حاجة تانية عندنا go to the، أداة التعريف the. يبقى عندنا الفعل go دي ممكن يجي وحده go، ممكن يجي go for، go on، go to، go to go to the. طب في حاجات معينة بتجي معاه ممكن تستخدم مثلا كلمة ايه go، تستخدم معاه كلمة shopping، يبقى نقول ايه go shopping. خدين بالكم؟ وممكن نقول ايه go home. ممكن نستخدم ايه اكتر من كلمة، بس نركز معانا ونخلي بالنا في الكلمات اللي بتيجي بعد كل فعل من الافعال دي. يبقى نقول go shopping، go home. طيب go for ممكن تقول go for a walk، تمشي يعني. go for a swim، go for a run. تمام؟ نقول go for a walk، go for a swim، go for a run. طيب عندك go on go on a date. a date اللي هو الموعد الغرامي يعني. go on a date. go on vacation. vacation اللي هي ايه الأجازة. في حاجة تانية ممكن نقول ايه go on a cruise اللي هي ايه رحلة بحرية. go on a cruise. right. وما go to ممكن تقول go to mosque، مسجد. go to school، go to bed يروح للنوم، يروح للسرير عشان ينام. طيب go to a party، حفلة. go to a show، عرض مسرحي. go to a concert، حفل موسيقي. تمام؟ طيب go to the toilet، حمام يعني. go to the hospital، المستشفى. go to ايه تاني go to the cinema، وهكذا. يبقى تخلي بالك جو الفعل جو ده لما بيستخدم بأكتر من طريقة. الفعل جو ده بيستخدم بأكتر من طريقة. يبقى go shopping، go home بدون استخدام أي حاجة. go for a walk، go for a swim، go for a run. go on a date، go on vacation، go on a cruise. go to mosque، go to school، go to bed. go to a party، go to a show، go to a concert. go to the toilet، go to the hospital، go to the cinema. إن شاء الله يكون الفيديو وضح لكم حاجة جديدة، وأشكركم على المتابعة.
I hope the video is useful and thank you so much for watching and have a nice day. Take care.